السؤال السابع مع مستر ديمون في قناة تعليم السياقة خلصت. أصدقائي وصديقاتي، نحب نقول لكم عيدكم مبروك، وإن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، وإن شاء الله ربي يحييكم لمثاله، وإن شاء الله سنين دايما. كيما تفهمنا وقلنا ركزوا في السؤال السادس والسابع والثامن. كي تركزوا فيهم ورا بعضهم بالكدا وتعرفوا انه في كي تغزر السؤال المره الاولى يظهروا لك كيف مي فما دي بياج. ركزوا شوي بقدره ربي لاباس. واضح؟ أسير بسرعة 40 كيلومتر في الساعة وعلى بعد 5 أمتار من المفترق. انتقل الضوء من الأخضر إلى البرتقالي. A. يجب التوقف. B. أضغط على الفرامل بقوة حتى تتوقف العجلات. ج. يمكنني مواصلة السير بدون وضع بقية مستعملي الطريق في خطر. أسير بسرعة 40 كيلومتر في الساعة وعلى بعد 5 أمتار من المفترق. انتقل الضوء من الأخضر إلى البرتقالي. A. يجب التوقف. B. أضغط على الفرامل بقوة حتى تتوقف العجلات. ج. يمكنني مواصلة السير بدون وضع بقية مستعملي الطريق في خطر. الإجابة الصحيحة هي ج. يمكنني مواصلة السير بدون وضع بقية مستعملي الطريق في خطر. ركزوا معي شوية، لهنا قال لنا الضوء ينتقل من الأخضر إلى البرتقالي. الضوء كي يقول لي ينتقل من الأخضر إلى البرتقالي كما نشوفوا لهنا، لحظة أخضر، برتقالي، الأقل من لحظة يولي أحمر. واضح؟ يعني لهنا كان نرجع للسؤال السادس قلنا يجب الوقوف عليه على خاطر ما مدلي حتى انديس، ما مدليش للسرعه للمسافه المتبقيه. لهنا في السؤال مدلي السرعه ومدلي المسافه المتبقيه. كي مدلي السرعه والمسافه المتبقيه في السؤال، لهنا شنو نولي نعمل؟ نولي نعمل مسافه الوقوف. والقاعده نتاع مسافه الوقوف شنو تقول السرعه على 10 العدد اللي نلقاوه في نفسه. القاعدة شنو تقول السرعة على 10 العدد اللي نلقاوه في نفسه. لهنا مدلي السرعة 40 كيلومتر في الساعة. 40 كيلومتر في الساعة على 10، لهنا تولي نلقاو 4 في الأربعة نلقاو 16 متر. واضح؟ يعني هوني إذا كان أنا باش نبدأ نشد في الفران وأنا نجي في 40 نقف بعد 16 متر، وفي السؤال قال لي مازالك 5 متر بركة. يعني لهنا باللي باش ننزل على الفران مستحيل باش نقف قبل الضوء، على خاطر لهنا مسافة الوقوف أطول من المسافة المتبقية. واضح؟ ريت لهنا كي مدلي السرعة والمسافة المتبقية ديما نعمل مسافة الوقوف ونقارن مسافة الوقوف بالمسافة المتبقية. كما زاد ينجم يجينا سؤال يقول لي أسير بسرعة 40 مثال 30 خلينا نبدلوه، أسير بسرعة 30 كيلومتر في الساعة وعلى مسافة 10 أمتار. واضح؟ قلنا يقول لي أسير بسرعة 30 كيلومتر في الساعة وعلى بعد 9 أمتار من المفترق. انتقل الضوء من الأخضر إلى البرتقالي. لهنا كيف نعملوا مسافة الوقوف ونحن نجيو في 30 على 10 3 في 3 ب9 متر، ويقول لي المسافة المتبقية 10 متر. لهنا يعني المسافة المتبقية أطول من مسافة الفرملة. لهنا نوليو نقولوا يجب التوقف، يلزمني نقف. واضح؟ على خاطر نجم نقف بدون ما نعمل من غير ما نخلي بقية مستعملي في خطر. باركونتر إذا كان أنا نجي في 40، كي نجي في 40 قلنا تقعد مسافة المتبقية 16 متر، وهو في السؤال هنا قال لي مازال كان 5 متر برك على المفترق. لهنا باللي باش تنزل على الفران راك مستحيل كان باش تخلط تقف قبل الضوء. يعني هوني باش تولي تقف في وسط المفترق، يعني لهنا باش تولي تسبب في خطر. لهنا في المرحله هذه نولي نقولوا يمكنني مواصله السير بدون وضع بقيه مستعملي طريق في خطر، على خاطر باللي باش ننزل على الفران مستحيل كان باش نقف قبل المفترق، يعني باش نولي نقف بعد المفترق في وسط المفترق. لهنا باش نولي نضع بقيه مستعملي طريق في خطر. ونحن اهم حاجه قلناها اللي هي السلامة على الطرقات. واضح؟ يعني إذا كان يمدلي في السؤال السرعة والمسافة المتبقية نعمل مسافة الوقوف على حسب السرعة اللي مدها لي ونقارنها بالمسافة المتبقية. إذا كان مسافة الوقوف تساوي أو أقل من المسافة المتبقية نقول يجب التوقف. إذا كان مسافة الوقوف أطول من المسافة المتبقية نقول يمكنني مواصلة السير بدون وضع بقية مستعملي طريق في خطر. واضح حبيب قلبي؟ يلا سيدي.
حبيب قلبي وانت تبع فيا ما تنساش باش تعمل ابوني للشان وجيم الفيديو ونورنا بكومنتير مزيان من عندك تحكي فيه على التجربه نتاعك في الكود. واذا كان حسيت لي انا عاونتك باش تاخذ الكود ما تنسانيش في المبروك نتاعي 10 من اصحابك يعملوا ابوني للشان. وما تنساو زاده باش ترحمونا على الوالد وتطلبوا لنا بشفاء الوالده وبون كوراج للناس الكل. يلا سيدي كلكم السلام سلام.